الجماعة؟ ايه طلع من شوي. لا لا. سحبناهم الجماعة. سحبناهم الجماعة من جوا. ما من هنا تفضل يسمع يا علي هنا ابو المجد ابو المجد. راعي غنم. راعي غنم شمالي. ما بعرف مش نحن جاد الله صور الشام امبارح كمان هون تحت. وين؟ تحت هون او عند الطبية. يلا خير ان شاء الله. ليه معك شيء؟